عمري ما صدقت انك كرهتني. طول الوقت قلبي كان يقول لي ان في حاجه حسن مخبيها. ما هو مش معقول يعني قلبي اللي عشقك انت تكرهه. ايه مش عاوز تبص لي حسن؟ محدش يعرفك جدي، ولا حد حسك زي، ولا حد شافك بالعين اللي شفتك بيها. انا حبيتك من قلبي، الحب اللي عمرك ما تشوفه ولا تعرفه مع حد تاني. وقلبي اللي عشقك اسامحك يا حسن، دموعك غاليه قوي علي. عارف انا رجعت ليه؟ ايوه عارف. ليه؟ عشان حسن عايزك تبقي جاره، قصاد عيده، ما تغيبيش عنه ابدا. عايزك تبقي الجنب اللي ارتاح عليه. انا عارف ان انا مت في حقك. غلط اللي بتتكلم عنه. انا مش جاي عشان نتعاطى، انا جاي عشان اقول لك اني عشت معاك احلى ايام حتى لو كانت قليله. انا كل اللي كنت بتمناه انت يا حسن، واللحظه اللي عشتها معاك كانت عندي بالدنيا كلها. عارف طعم المي لما يكون ريقك ناشف حطب؟ عارف الدفى بعد البرد؟ عارف الشجرة اللي بترمي ضلها ساعة صفا؟ انت كنت كده بالنسبة لي. بلوم نفسي على جسود قلبي. انا حاسس ان انا هموت، قلبي ما عادش فيه نبض. حاسس ان الدنيا كلها اتكحلت سواد. الدنيا تتكحل انا وسعد عشانك يا حسن، وانا مش محملك سم، بس عاوزه منك وعد. اوعدك. مش تعرف الاول انا عاوزه منك ايه؟ غير ما اعرف. قول لعبد الحكيم ان امه كانت بتحبه وبتحب ابوه. علمه يحب، يعشق من القلب ويصون جوه العين. علمه ما يخدع، علمه يبقى راجل من والعين. قل له ان امه راحت كان نفسها تشوفه قدامها راجل عريس يوم زفافه. عشان خاطري يا حسن يوم فرحه قل له ان امه مفيده كان نفسها تشوفه وتاخده في حضنها. اقول لك يا غير اني ظلمتك، اقول لك يا غير سامحيني يا غالي، سامحيني يا معب حكيم. تابع جميع حلقات هذا المسلسل على فيو.